عسلامة عسلامة، اسمي زينب خالد، أستاذة إنجليزية من المطوية، ولاية قابس. شاركت مؤخرا في برنامج Fulbright Tea Program اللي خولي باش نزور الولايات المتحدة الأمريكية ونعيش تجربة ياسر مزيانة. كانت لي تجربة مزيانة على الصعيد الشخصي وعلى الصعيد المهني. تعلمت برشا حاجات على الصعيد المهني، حاجات تعلمناهم في الجامعة وعلى يد أساتذة أكفاء غاديكا. تعلمنا حاجات نجم نطبقوهم في قسمنا، في مدرستنا، على خلينا نطوروا من رواحنا. وعلى الصعيد الشخصي زادة تعلمنا برشا حاجات، تعرفنا على برشا ناس من مختلف العالم. كانت تجربة ثرية ياسر، it was a lifetime experience كما نقولوا بالإنجليزية. ونشجع الناس الكل أنها تقدم على ال programme هذايا اللي هو يدوم 6 أسابيع. بالنسبة لي كانت لي فرصة باش نزور ولاية أركنسا ونقضي فيها المدة هذية في جامعة أركنسا. كانت تجربة ياسر مزيانة.